كيفك هدى؟ مرحبا، كيفكم؟ إيه، اهلين وسهلين بوران. اهلين وسهلين. يلا بوران اشتغلي، اعطوها حنفره يلا. ايه امسكي، استلمتيني للسماء جيت. معلش تقبريني، ساعدينا ساعديني. ايه بوران، شو اخبار ضرتك؟ إيه بعت لحمة، لساتها ببيت اهلها. وانتي ما رجعتي؟ لا ما بدي ارجع. يا على عيونك شو مجنونه، لك ارجعي احسن ما يرجع ضرتك. يو يحرق حريشك يا ام زكي. ما رح ارجع لحتى يطلقها. معك حق، خير ما بتعملي بوران. اذا رجعت ضرتك رح يطلقك الك لك بوران. ايه لا ام زكي، ابو سليم ما بيستغني عني. هلا ما عرفتي انه اجى لعنا وطبخنا له كواج؟ هو اجى لعندكم طبختوا له كواج؟ ليه طار عقله بالاكله، والله طار عقله. ومين طبخ له اياها بقى؟ مين يلي طبخها يعني؟ امي طبختها. ايه لا هي ما حبيتها منه بنوب. ما حبيتيها؟ لكان شلون بده ياكل وما عنده حدا يطبخ له؟ قولي لي.